فكرة خلق هذه الجمعية يعني عشوائية، بدات في المسيرة السلمية. بدينا نخرجوا على اساس اننا مسعفين، تما اللي درت تغطيه اسعافيه، بدينا هكذاك. من بعد الناس بداو يجوا، كانت يعني belle aventure. بدينا يعني كانت une aventure بزاف مليحة. كانت مجموعة من مسعفين، ما كانتش جمعية، يعني y avait pas une association agréée. من بعدها دخل الوباء تاع الكوفيد، وهنا يعني ظهرت مغامرة اخرى. عندنا واحد صديق في فرنسا اسمه زهير، يذكره بالخير. من بين اصدقائه كان المغني سولكينغ، كانت حمله منها قاموا ب يعني جمع حوالي 100,000 اورو. قسمناها الى اقسام، قيمة المبلغ اللي بقات جبنا بها معدات التي نستعملها الان، جانب في التكوين الاسعافات الاولية، نحكي على المانكان وكل ما يشبه ذلك، وفي الفرق الاسعافيه. كنا حاضرين في المأساة تاع تيزي وزو، وين راحت مجموعة من المسعفين. الهدف تاعنا نحن كمسعفين وهو تكوين اكبر عدد من المسعفين لكي يتم تكوين وتحسيس المواطن في اهمية الاسعافات الاولية، سواء كانت في المنزل او في المدارس او في المؤسسات او يعني حتى في الشارع. Très important يكون عندنا بزاف متطوعين avec différentes capacités، مختلف القدرات اللي نقدروا نستعملوهم ال bénéfice تاع الجمعية. Par exemple عندنا معنا اطباء اللي هما داخلين في لجنة الاطباء، هما اللي نستشيروا معاهم في القضايا المتعلقة بالطب، ولا على سبيل المثال وباء كورونا. عندنا ثاني des étudiants، نستعملوا كاع المتطوعين، كاع les tranches d'âge من 16 سنة حتى الكبار. عندنا impact réel في المواقف الاكثر حرج في الدنيا. Quand on travaille à l'hôpital, c'est le malade qui vient vers nous. Mais tandis que secourisme, c'est autre chose. Il a fallu que je fasse la formation de secourisme. على بلديتي تكلفنا بنساء كبارات ورجال كبار، ندو les jeunes، واحد يروح يقضي لها، des fois تروح معاه ولا يروح معاه. S'il y a des soins, c'est moi qui m'occupe des soins. C'est extraordinaire ce qu'ils font, ce qu'on fait. انا كي نكون نمد le cours تاعي، surtout que عندي des classes تاع primaire anglais، يصراو des problèmes ولا des accidents de travail ولا des accidents في l'école. Je suis un secouriste، راح نتحمل la responsabilité تاع les étudiants تاوعي plus professionnellement على les autres profs، parce que نكون نعرف كيفاش نتعامل مع le cas تاعي. اما le côté personnel، comme j'adore les randonnées, les bivouacs، كي نخرج en randonnée bivouac ندير confiance لروحي وندير confiance les autres، يجوا معايا avec plus de confiance parce que عندي les notions ونعرف كيفاش نتعامل مع les accidents اللي قادرين يصراو، grâce à جزائر Secours اللي تعلمت منها كيفاش نتعامل مع les cas هادوك. اسعافات تساوي حياة.